صراط الذين أنعمت عليهم الضالين قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون ولا أعبد ما أعبد ولا أعبد ولا أعبد ما أعبد ما يقول النبي الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين